بقايا وميض. هل أسرد الآن الحكايا بعدما فرت شحاريري بعيدا في المدى؟ هل أقرأ الآن الصدى أم أستعيد الصوت والصوت فرار في البعاد؟ هل أقرأ الآن الندى لم يبق إلا بعض جمر شاحب لا يستعاد؟ أم يستعيد الآن صوت المجهدى شرب العصافير الوضيئات الذي يزقو على قلبي نهوضا من جديد؟ نهر الأحاسيس النشاوى لمس كفيك اللتين ارتاحتا في مهجتي. بوح العشايا يا سعيد إذ ها هنا في آخر العمر البقايا تستزيد. نبضات صغيرة أبدا. يا امرأة دخلت عمري وتفاصيل حياتي، يا امرأة دخلت عمري وتفاصيل حياتي، دورتي الدموية أرجو أن لا تبعد عني أبدا، فالطقس رديء خارجها والبرد شديد. تناغم مطر وموسيقى فرح، مطر به الكون ارتدى ثوب الفرح، والشعر في قلبي اعتلى قوسي قزح. حالة الهوى صار شفيفا والطيور البي تغريدا رهيفا، ويمام الحب صلى. صرت في شعري قيسا حين صرت الآن ليلى. اشددي أزر فؤادي فأنا بالوصل أولى. رجاء أشعلي في قناديل الأبد، أبعدي عن شاطئ الروح الزبد. غال الثمن قالت لي غيمة يا من شغفتك الكلمة، هل هيأت لموعدها ما هيأت لها؟ فالنسغ الساري حب يخترق العظم، وإخلاص أبيض ينهل، سهر يوقظ فيك الينبوع المتواري، ووفاء حتى آخر نفس كي ينعقد الحمل. المحطات، فتلك المحطات ولت بعيدا، فماذا جنينا لتعتب هذا المساء علينا؟ وتقرع فينا نواقشها بالشتات،
وشارة هذا الهزيع الأخير تشير إلى تكتكات القطار الأخير، أحقا تشير. تجاهلت هذا العتاب، تجاهلتها التكتكات، ووليت قلبي اتجاه النشيد الأخير. فمهما يدر برؤان القطار، ومهما تدر بالقطار الجهاد، سنبقى نلوذ بأول قاطرة من قطار الحياة. فكيف يقال وصلنا، وكيف يقال افترقنا، وهذا القطار يقل كلينا، لنبدأ نهارا جميلا نسافر بعمق الظلام إليه، وننسى الرؤان عليه. ستأتي المحطات ركضا إلينا. بكل تفاصيل الروح يحلو لي أن أتحدث عن أشياء تسر الخاطر، أن أتحدث عن غيري بحديث للشاعر، عن مطر يتهادى فوق ظلال الصيف الفائر، يتغلغل في قلبي يوقظه الآن رذاذ ساحر، يتساقط عنه الصدأ الشوك الإيقاع النافر. هذا مطر من ماء يغسل وجه الأرض، أم من نور شع بأضلاعي، فتمطى بالفجر وسح على جنبات الروح، على جنبات الجسد الواني، أفراح هدى. أضحى طفلا في فلوات الأمطار عدا، يقبل بعضي بل يقبل كل نحو الماء، يتوضأ مرات بالأنوار ومرات بالأشزاء، يتهافت تحت دبيب الفجر وإيقاعات الماء، يتهافت في شرفات الورد على قارعة الصبر الأهواء، وتلألئ في حدقات الأشجار عناجل روحي، فأصافح أطفال العالم من حولي، تنبت لي أجنحة خضراء، يصدح في كلمات المطر الشعر الساكت، ويلملم أشباء العام الفائت. أمضي في ملكوت الله بجميع تفاصيل الروح إلى الأحياء الأموات الأحياء، وأسارع أسكب مطرا نورانيا في كل إناء. عشق ولوعة. نهر ينادي مخافق المبتل بالزبد الخصيب، ويوقع الشريان في مرض الجموح إلى الأصيل، يتابع الإيقاع ومضة غصتي، ويفور صمتا في التثاؤب والخلود إلى النعاس، يقول للعمر البليد كفى، هنا سيضج كون في الحنايا، آخذا من دبكة معنى التناسي، بغتة سيصب لوعات الحرائق، مغرما بالبوح والقبل الرخيمة عند ميعاد الهوى. لا يقنط الترياق من ثمل الفراق وبعده، سيسير في الشريان ملء خريره المنساب، وسط الساقية سيصير مثل الرابية. كفاها أغنيتان من مطر، وجفناها سحاب أبلق، يدها تسوح مع التلال
لتسلب الأذهان من أثر الضباب المنطوي في الظل والحرش الرطيب. يبان من كتف الغروب حفيفها، قلبي ورائي من جديد يشهق. ويجاهر الأزهار عن عشق غريق حالم، ينساب في روحي جحيم ضيق. ويخف مشيا للذرى، ويفر من جفني نسيم أزرق. صوت بعيد للنجوم يحلق. أنا معلم للنور عاصمة الشروق، وفي المحيط المستطيل سفائن تتزحلق. هذه الظلال تقر أني طفلها، ويفوح من ثدي القتام الزنبق. ما هذه الكلمات تلعق شدوها؟ ما خطبها؟ ما حزنها؟ ما تلحق؟ يتوارد الإيقاع من بطن الطبول، ويخرج النأي الرفيع من النيازك مثل صمت مبهم. الشدو يذرف سخفه للموت واليأس المهلهل كالوباء المستطير. يباغت الأسماء سهوا مثل كل غمامة ثكلى بألف قلادة فضية. تستوقف الأجفان تذرف قمة من خافق يكتظ روحا، يقتفي أثر السنون في نهار ماطر. آنست روحك يا حمامة يا يمامة يا أنا، ومشيت أتبع قامة هيفاء مثل غزالة، لكنه البين الحسود وراء كل مصيبة، ووراء كل جريمة بين جحود ظالم. ووراء عشقك يا أنا قلبي العليل الهائم. ما باله الحزن الأليف كقطة البيت القديم تموء خلف الرابية؟ ما بال حزن المكفهر ينوح مثل الشعر، مثل الوزن، مثل القافية، وكعقرب ألمي هو منطو في الزاوية. وهم وصولي ها هنا، نزف القطار بداخلي، هتف الطريق وقال لي ماتت محطات الرجاء، فعد إلى ضجر المسافة، أشعل النار الحبيسة فيك يا أثر الغبار على الكتب، واصل جنونك وانسحب. نزفت أمانينا معا يا طفلة الغيمات يا وبر المدى، وأنا طيور الفجر والغرق الذي يرنو إلى القمم الفسيحة والغروب الشاعر. سأدس نبضي في الفراغ وأقتفي صهوات روحي في الزمان البائر، فالعمر عشق مستبد للنخاع، ولوعة تبكي بجرح غائر.